كي صبحتوا؟ لاباس عليكم؟ تحية لكم وتحية للمشاهدين وتحية لصحاباتي جداد اللي دخلوا جداد والقدام. تحياتي لكم وكنشكركم بزاف على الكومونتيرات ديالكم. واليوم ان شاء الله نشارك معكم الفطور ديالي. كما شفتوا غادي نفطر ان شاء الله وغادي نمشي عند الوالدة ندوز معاها النهار كامل، انا وواحد الصديقة ديالي عرفتوها وداد اللي معايا في القناة، بانت في القناة واحد الطبخة راه درتها انا وياها، وتا هي عندها قناة زوينة ما شاء الله، وعرضت عليها تمشي معايا تفوج شوية في العروبية وتشوف الجو. الجو د العروبية احسن من المدينة. وهانتوما راه اليوم شاركت معكم الفطور ديالي وفطرت، درت الفطور ديالي وفطرت ومشيت انا وياها لعند الوالدة ديالي العروبية، دوزنا النهار غزال ما شاء الله. وانتم غتشوفوا الجو كي داير، كيف وصلنا عند الوالدة، كيف خرجنا للطبيعة كانت سراو. ها انتم كما شفتوا الطبيعة غزاله ما شاء الله. شوفوا ولد خويا مسكين صغيور، عيات مو هزاه شوية سمحات فيه وتم جاي مسكين بوحديتو، بقيت نتسناه وكنصور فيه. غزاله الطبيعة ما شاء الله ما شاء الله، جو كيحمق. شوية دخلنا للدار لقينا الوالدة دارت لنا رفيسه، هانتوما كما شفتوا دارت لينا رفيسه وتغدينا رفيسه ما شاء الله غزاله. وخرجنا عاوتاني للطبيعة، الطبيعة ما تسخيش بيها، ما تسخيش بديك الطبيعة كتحمق. هانتوما رفيسه غزاله ديال الغرب، ديك فرتوته كيقولوا لها فرتوته. عاود خرجنا عاوتاني للطبيعة، مشينا للزرع ديال خويا، زارع الزرع غزال، والزرع ديال جيراننا والناس الدوار كامل، وتبارك الله الزرع غزال ما شاء الله ما شاء الله ما شاء الله. الله يكمل عليهم كاملين الفلاحين كاع اللي زارع شي زريعه الله يكمل عليه بالخير والتيسير ان شاء الله. وخليكم معايا في هذه الجولة غزاله ما شاء الله. شوفوا راه مرت خويا هزه وليدها، وهذه هي الصديقة ديالي، ها هي غادا وكتجمع في بوحمو تاكلوها. قلت لها دابا تموتي، دابا يكون هذاك بوحمو فيه الدواء ولا فيه شي حاجة وتوقع لك شي حاجة. ايوا ها نتوما كيما شفتوا غزاله الدنيا ما شاء الله. ها هو ولد خويا جاي بشوية عليه مسكين، تا هو عيات ما هزاه ولا تحطاتو، بقى جاي تابعني وانا غادا كنصور، هو تابعني ما شاء الله. اللهم صل على النبي، اللهم صل على الحبيب، لمزويناته ما شاء الله. الله يجعل ربي يحفظو ويسترو يا ربي، ويخلي الوليدات لكل مسلم، يخلي لهم وليداتهم ويحفظهم من كل شر ومن كل سوء. ايوا ها نتوما الفيديو تبعوه معانا ان شاء الله، غزال ما شاء الله. الدنيا كتحمق، الدنيا ما تسخيش تخرجي من هاد البلاصة بحال هكا، الدنيا خضرة. هذا هو الزرع ديال خويا ما شاء الله، غزال تبارك الله غزال. شوفوا الدوار بعيد، دوار. ها هي مرت خويا الاولى تهزات وليدها، ها هو غادي، انا غادي ما شاء الله. وكنتسارى والدنيا غزاله خضرة، الدنيا كلها كتفتح النفس ما شاء الله. شوفوا الجو كي داير غزال، كانت شميشه كيبوسني كيطلع ليا كيدير لي bye bye، يطلع ليا مسكين. الله يحفظو من العين، الله يجعل ربي يحفظو ويسترو يا ربي. ايوا حنا رجعنا عاوتاني، كان قربنا للدار ديالنا ولينا رجعنا جاية وكنصور، والشميشه حارة ما كتخليكش تشوفي في الكاميرا، لما درتيش نظاظر ما تشوفيش. ايوا شوفوا الجو، تساراو معايا شوية في هذا الجو غزال ما شاء الله، كيحمق الجو غزال تبارك الله، الدنيا كتحمق غزال، الزرع تبارك الله جاي غزال. الله يكمل عليهم بالخير، الله يكمل على كل واحد زارع شي حاجة، الله يكمل عليه. ودابا وصلنا للدار عند امي، ها هما دايرين كاسكروط برا، دايرين goûter، دايرين اتاي، دارت اختي اتاي والقهوة وجالسين. ها الوالدة ديالي وصاحبتي واختي مرت خويا راها مشات تجيب شي حاجة، جالسين في هاد الشميشه قدام الدار، قدام الدار عندنا. اي ولينا تاني خرجنا واحد الخريجه باش نمشيو بحالاتنا نرجعوا للجرف. راه خويا مسكين عاوتاني سمعات فيه تاني تم جاي بوحديتو، عيات ما هزاه ولات خلاتو جاي بوحدو في الطريق. يلا كنقول ليه زيد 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 تعالى، كيشوفني تم جاي كيجري. ايوا حنا رجعنا لدارنا عاوتاني. ايوا ولا تبخلوش عليا باللايكات ديالكم الى عجبكم المحتوى، ديروا لي like وشاركوا الفيديو مع صحابكم ومع الاصدقاء ديالكم، بارطاجيوه باش يوصلكم، يشوفوا المناظر ويتعرفوا على الاجواء العروبية. وما تنساونيش من الاشتراكات ديالكم باش يوصلكم كل جديد ان شاء الله باذن الله. وهانتوما الجو شحال غزال ما شاء الله، والطبيعة كتحمق. هذا غير قدام دارنا. هاد ما سخيتش انا اصلا نحبس من التصوير، يعني الدنيا غزاله كتحمق، غزاله غزاله فوق ما تتصوري، الدنيا كتحمق. ايوا نخليكم ان شاء الله وحتى الفيديو جديد ان شاء الله باذن الله. دمتم في صحة الله ورعايته، والى اللقاء وحتى الفيديو جديد ان شاء الله. وبالصحة والراحة، تفويجة معنا بالصحة والراحة، والله يجعل ربي يسهل اموركم ويحفظكم من كل سوء، ويبعد عليكم ولاد الحرام، ويحفظ لكم وليداتكم وينجيكم يا ربي امين، ويبعد علينا وعليكم البلاء والمصائب يا رب. ودمتم في رعاية الله وحفظه، والى اللقاء حتى الفيديو جديد ان شاء الله. هذه هي دارنا، وصلنا ليها رجعنا ليها، هي هذه الدار وجيراننا. ايوا هذا هو الجولة ديالنا، قبلوا علينا وقبلوا على الفيديو ديالنا.